مرحبا واهلا وسهلا فيكم بهالحلقه الجديده من مطبخ جودي الموسم الثاني. انا ليلى. صديقتي كان عيد زواجها من كم يوم وحبت تفاجئ جوزها بطبق عالمي كتير طيب وكل العالم بتحبه اللي هو البيف ستروغانوف. قررت تعمل له طبق مميز بهالنهار المميز لإلهم. خليني اورجيكم سوا كيف حضرت هالوصفه الطيبه. اول شيء المكونات اللي بدي استعملها: بصل، بقدونس اكيد للزينه، زبده، صويا صوص، عندي لحم البقر فيليه، كريمة طبخ، خردل، فطر مقطع، وعندي معكرونة. أول خطوة بدي أعملها إني أحط المعكرونة تنسلق بينما أكون أنا حضرت الستروغانوف. دايماً التخطيط بتحضير الوصفات بيساعدك كتير إنك تخلصي بسرعة ويكون كل شيء على الوقت جاهز. هلأ رح أحط مي على النار لتسخن. دايما لما تسلقوا المعكرونه ما تحطوا الملح بمي السلق من الاول، انطروها لتغلي، هيك بنسرع عمليه الغلي اكثر. حمي الطنجره وبدي احط فيها زيت نباتي لقلي فيها لحم الفيليه. ما حكتر لان بعدين بدي ارجع احط زبده. المي عندي هون غليت، رح نزل الملح، حبيت انا بدل الرز اقدمها مع المعكرونه على سبيل التغيير يعني. واكيد بننزل المعكرونه اخر شيء لما تغلي المي مزبوط. بس بدي اقلبها مره للمعكرونه اتاكد انها نزلت بالمي السخنه. هون عندي الزيت سخن، بدي احط فلفل اسود على اللحمه ونزلها بالزيت واقليها. لازم لما بدي اقلي لحم فيليه تكون النار قويه، لانه بعدين بصير بيطلع كثير من المي اللي بقلبه وبصير عندي طعمته هشه. فكل ما كانت النار قويه والطنجره او الطاسه اللي عم بقلي فيها قويه كل ما اخذت نتيجه احسن وتحمرت اللحمه من برا. نتاكد دائما لما نسلق المعكرونه انه ما نخليها تنسلق على الاخر وتصير كثير طريه، لانه بتفقد هالقوام الحلو حتى طعمتها بتتغير لما بتستوي كثير، بتصير كثير مثل الخبز اللي مدشوش بمي اللي كله مي. فكل ما كانت المعكرونه الدنتي يعني بعد فيها شويه قرشه من جوا، يعني انجا مبينه نقطه بيضه بقلب المعكرونه من جوا لما نسلقها، كل ما كانت اطيب. هيدي نصيحة انه ما تطبخوها زيادة عن اللزوم. على كل حال كل علب المعكرونة بيكون مكتوب عليها مدة الطهي على الباك، على العلبة او على الكيس، فيا ريت نتبعها لحتى ناخذ نتيجة مضمونة من الاطباق اللي عم نحضرها. بلشت اللحمة تستوي، مثل ما قلت لكم كل ما كانت النار قوية كل ما افضل. حضر طبق لحتى شيل فيه قطع اللحمة أول ما تنضج. مثل ما ملاحظين نشفت المي. هلأ برفع قطع اللحمة بحطها بالصحن. رح جيب الزبدة حطها. هلا كل شيء نكهات علقت من اللحمه بكعب الطنجره رح تلمها الزبده وبصير عندي هالنكهه الطيبه كلها بقلب الصوص. اطيب شيء بالدنيا الزبده، ريحتها لحالها قصه. حنقلي البصل. بدي افتح علبه الفطر وصفيها لحتى ضيفها على الطنجره عندي هون.
اذا بدنا فينا نحطها كلها، واذا بدنا فينا نحط نصها، حسب انتم قد ايه بتحبوا الفطر. حناخد فطر بنقلب المكونات كلها مع بعض. يعني هون اذا فيني افسر لكم الريحه اللي طالعه كيف، عباره عن ريحه زبده فيها ريحه لحم، مع هول اللي بيحترقوا على اطراف الطنجره، مش انه حريق، يعني اللي بلزقوا على اطراف الطنجره، ريحه رائعه. واكيد هيدي كلها بقى طعمات رح تصير بقلب الكريمه، بقلب الوصفه لما اعملها شي بجنن. يعني هي صاحبتي حبت تدلعه وعرفت شو تنقي لجوزها اي وصفه. رح حط صويا صوص وبقلب. بدي ارجع رجع اللحمه، بدي اضيف خردل، واخر شيء حضيف الكريمه. حطفي المي على المعكرونه، ضيف الكريمه وصفي المعكرونه دغري. حوطي شوي النار. يفضل لما بدنا نستعمل كريمه طبخ بالوصفات نحن وعم نطبخها، يفضل انه تكون يعني نطلعها من البراد قبل بشي 10 دقائق او ربع ساعه، بس لتصير بدرجه حراره الغرفه، يعني ما تكون كثير مسقعه من البراد ونحن نحطها بوصفه مثلا عم تغلي. مرات بصير انه بتفرط الكريمه، مش دائما، مرات. فنحن حتى ما نحمل هيدا الريسك انه تفرط الكريمه، يفضل انه نظهرها قبل بشويه وقت من البراد قبل وقت استعمالها. هلا نتركها شوي هيك على نار هاديه، بنصفي المعكرونه. نتخلص من كل المي. هلا صار وقت انه نقدم هالطبق الطيب. طفي عليها. بنحط عليها قطع اللحم مع الكريمة، وبدنا لحتى نعطيها هيك لون حلو بنحط لها شوية بقدونس أخضر، مش كتير، عرق ناعم بس هيك نفرمه. ومنرشه على سطحها بهالطريقة. وهيك كون ورجيتكم طريقة تحضير الستروغانوف اللي صاحبتي حضرته لزوجها بعيد زواجهم. كل ما عملنا له لزوجنا الشيء اللي بحبه واللي بينبسط فيه، كل ما كانت حياتنا سعيدة ومرتاحة. ومن الاشياء اللي بتخلي الرجال يكون فرحان هي بطنه، لانه السعاده بيقولوا الطريق لقلب الرجال بيمرق بمعدته، فمنطعميه شيء طيب بحبه لحتى نعيش مبسوطين ومرتاحين. بتمنى تجربوا هالوصفه لانه كتير طيبه، ومثل ما شفتوا بتتحضر كتير بسرعه. جربوها وانا بشوفكم مره ثانيه.